سمعتوا الأصوات اللي فاتت؟ ناس كتير بتيجي تشتكي إن الكلاب بتاعتها بتبدأ تكح أو بيبقى فيه سعال، أو بيقول لي يا دكتور باللفظ كده بحس إن في حاجة واقفة في زوره، بيحاول يخرجها مش عارف، بيحاول يبلعها مش عارف. أسئلة كتير جدا بتدور في ذهنه، هل الحالة دي خطيرة؟ اسم الحالة، طرق العلاج والوقاية، والأسباب اللي بتخلي الكلب بتاعي يوصل للمرحلة ديت. معاكم دكتور طارق بيومي، طبيب بيطري من القاهرة. طالما وافقنا إن احنا نربي الكلب ونعتبره جزء من مسؤوليتنا، يبقى واجب علينا إن احنا نحميه من الأمراض اللي ممكن تصيبه وتضره. في الفيديو هنا هنناقش مع حضراتكم الكينل كاف أو السعال في الكلاب من ناحية أسبابه، أعراضه، طرق العلاج، طرق الوقاية، عشان يكون عندنا فكرة عن السعال في الكلاب. الاسم العلمي Canine Infectious Trachea Bronchitis أو التهاب القصبة الهوائية المعدية للكلاب. أولا هو مرض بيصيب الجهاز التنفسي، تاني حاجة شديد العدوى، تالت حاجة بيسبب التهاب في القصبة الهوائية اللي بتؤدي إلى الرئتين، وبيشبه لحد كبير نزلات البرد عند البشر. الأعراض المشهورة للسعال، أول حاجة الكحة المستمرة وعاملة زي صوت الأوز. تاني حاجة هنلاقي إن في حاجة علقة في الفم مش عارف يخرجها ولا عارف يبلعها. تالت حاجة بنلاقي إن في رغاوي بيضة سميكة بتنزل من بق الكلب وبيرجع يبلعها تاني. أوقات الرغاوي دي مصاحبة بعطس، سيلان في الأنف ودموع في العين، وممكن الموضوع يتطور إلى فقدان شهية وانخفاض في الحركة. الأسباب للسعال في الكلاب مفيش سبب واحد محدد، ممكن أسباب بكتيرية، ممكن أسباب فيروسية، بس إن نقدر نقوله إن الأسباب البكتيرية هي بكتيريا مشهورة اسمها البورديتيلا، والأسباب الفيروسية ده فيروس اسمه أدينو فيروس، ديستمبر، وبارا إنفلونزا، وهربس فيروس، وريو، والمايكوبلازما. إزاي الكلب يصاب بالسعال؟ أول حاجة احنا اتفقنا إن ده مرض خاص بالجهاز التنفسي، يبقى بيصاب عن طريق استنشاق البكتيريا وجزيئات الفيروس من خلال جهازه التنفسي. رقم واحد. رقم اتنين، اتصال مباشر مع كلب مصاب، وده في الغالب بيكون في تجمعات. تالت حاجة وجود الكلب في أماكن مزدحمة والتهوية فيها مش أحسن حاجة. رابع حاجة إجهاد مستمر، بمعنى إيه؟ يعني خدنا الكلب مسافرنا بيه مسافات طويلة من غير ما يرتاح. التعرض للأتربة بصورة مستمرة والدخان والسجاير، ده بيخلي تهيج الأغشية المخاطية وبيؤدي إلى الإصابة بالسعال. آخر حاجة، في بعض السلالات من الكلاب هي أكتر عرضة من غيرها، زي دايما السلالات اللي هي مناخيرها امبيدد جوه في الوش، يعني مناخير صغيرة زي البج، حتى تلاقي صوته نفسه عالي لأن المجرى التنفسي عنده ضيق، غير كلاب تانية زي البكينيس أو البيكنوا زي البولدوج. كل الكلاب دي أكتر كلاب معرضة للإصابة بالسعال. التشخيص، أول ما حالة زي كده بتيجي العيادة بنبدأ نشوف بالكشف الظاهري عليها، بمعنى إيه؟ بنسمع صوت النفس، بنسمع ضربات القلب، بنشوف الأغشية المخاطية، بنشوف درجة الحرارة. بعض الحالات بنضطر ان احنا نعملها اكس راي لو الحاله كان كومبليكيتد، لكن لو الحاله بسيطه بنوصف بعض الادويه بتساعد على ان هو تسريع عمليه الشفاء وتقليل الاعراض. فتره العلاج ممكن تمتد فيها لاسبوعين 3 على حسب الحاله، لكن في بعض الحالات لو اهملت بتؤدي الى التهاب رئوي، ودي بتؤدي الى او بتهدد الحياه. طرق الوقايه، طرق الوقايه كتير، اهمهم التهويه الجيده، يعني الكلب يكون قاعد في مكان فيه هواء كويس، تمام. تاني حاجة نبعد عن الأتربة والدخان والمنظفات وأي مؤثرات الأغشية المخاطية. طيب تالت حاجة لازم ننظف الأنف والعين يوميا بالماء الدافئ باستمرار، عشان ما يحصلش فيه تراكم للسوائل اللي نازلة من الأنف أو عماص موجود في العين. نبعد عن الإجهاد، بمعنى إيه نبعد عن الإجهاد؟ ما نكونش ننزل الكلب نجريه بالساعة وبالساعتين ومبسوط إن هو بيجري قدامي، لما دي عملية إجهاد. عايز تنزله أو تجريه يبقى نص ساعة، 30 دقيقة، 20 دقيقة، بعد كده الكلب يرتاح، بعد كده تنزله فترة تانية، لكن ما ننزلوش بالساعة وبالساعتين يجري وفي الآخر خالص إحنا مبسوطين إن هو بيجري رغم إن هو بيعاني من إجهاد شديد.
وبلاش ويا ريت نبعد عن فترة الحر وفترة الذروة بتاعة الساعة 12 للساعة 4 أو 5. ممكن ننزل قبل كده أو ننزل بعد كده. يا ريت نستخدم الهارنس أفضل من الكولر. الهارنس اللي بيتلبس في الصدر وبتشد من منطقة الظهر أفضل من الكولر، لأن احنا كده في الكولر بنقلل الضغط على منطقة الرقبة. أي وقت حضرتك بتلاحظ إن الكلب بيعاني من صعوبة في التنفس، سواء دي في التنفس أو سرعة في التنفس، لازم تتصل بالدكتور البيطري بتاعه. طبعا وأهم حاجة لازم نحافظ على التطعيمات الدورية، لأن من ضمنها بعض الفيروسات اللي بتسبب الكلى القف زي ما قلنا الديستمبر والأدينو والبارا إنفلونزا.